السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد دائما على قناتي فاتي فليفر. الطبق ديال اليوم غادي يكون عباره على هاد الطاغلياتيل اللي كيجيو روعه. فهو طبق سهل دغيا كيوجد وفي واحد المكون اللي تعطيه هذا المذاق بنين. فخليكم معايا الى اخر الفيديو. اذا هنايا اول حاجه غادي نحتاجو طاغلياتيل كما كتشوفوا. هنا الباكيه عندي فيها 450 غرام، انا غادي نحتاج غير 250 غرام. غنستعمل كذلك الفطر، طبعا من الاحسن انه يكون طري. هنايا عندي فيه 200 غرام. غنحتاجو كذلك واحد البصله مشلضه تكون متوسطه وثلاثه ديال الضروس ديال الثومه. غنحتاجو هنايا صدر ديال الدجاج، انا استعملت غير واحد يعني كافي في هذه الوصفه هذه. غنحتاجو الملح والبزار حسب الذوق، معلقه كبيره ديال الزبده، 2 معالق ديال الزيت العاديه، 250 مليلتر ديال القشده السائله الوايبين كريم. وغادي نحتاجو هذا المكون الاساسي اللي هو البيزل بيستو اللي كيعطيها مذاق بنين بزاف. دانيا تناخذ صدر ديال الدجاج كندير فيه الملح والبزار وكنخليه يرتاح واحد المده ديال 15 دقيقه. فهنايا ماء غليان طبعا فيه الملحه وشويه ديال الزيت. غادي نسلق الطاغلياتيل وطبعا غادي نتبع دوك الانستراكشنز اللي عندي في الباكيه. فهنايا غادي نسلقو مده 8 ديال الدقائق. دانيا اول حاجه غادي ناخذ داك المشروم او الفطر الطري وغادي نقشرو، غادي نحلو ديك القشره كما كتشوفوا. الا ما بغيتوش يمكن لكم غير تغسلوه يعني بالطريقه العاديه. دانايا كنشعلوا البوطه على عافيه شويه مجهده وكنديروا فيها المقله. طبعا ملي كتسخن كنديروا الزبده ديالنا الذوب ومن بعد كنضيف هاد الصدر ديال الدجاج. كنطيبوا تقريبا 8 ديال الدقائق يعني لكل جهه. المهم حتى كنتاكد راه الدجاج ديالي راه طاب. إذا هنايا بعد ما طاب لي الدجاج غادي نحيدو وغادي نغطيه باش يبقى ليا سخون. وفي نفس المقله غادي نضيف البصله المشلضه وكذلك الثومه اللي حكيت وغادي نصوتيه شويه تقريبا واحد المده ديال 5 ديال الدقائق. اذا هنايا بعد ما ضفت 2 معالق كبار ديال الزيت غادي نضيف داك المشروم او الفطر الطري من بعد ما قطعته.
غادي نحرك شويه، من بعد غادي نضيف المعلقه الكبيره ديال البيزل بيستو او البازيليك. فك هاد المكون هذا تعطي هاد المعجنات كيعطيو واحد المذاق بنين بزاف. وانا هاد البيستو بيزل كتعجبني بزاف، نديرها في الحوت، كنديرها في البيتزا، وكنت كذلك دقتها حتى فريش في العصير، كتجي بنينه بزاف. انا هذه كناخذها واجده في الاسواق، كتباع في قرعه ديال الزاج. انا المدينه اللي كنسكن تناخذهم من سوبر ستور. فهنايا كنشحر هاد المكونات، من بعد كنضيف داك الوايبين كريم او القشده السائله اللي طبعا خص تكون نسبه عاليه ديال المواد الدسمه. انا كنستعمل اللي فيها 33%. كنخلي هادشي يطيب مده تقريبا واحد 7 ديال الدقائق. هنايا كنضيف داك الطاغلياتيل، طبعا بعد ما سلقناه وصفيناه مزيان من الماء كنخلطو مزيان. غير واحد الاشاره، الا ما بغيتوش تستعملوا الوايبين كريم او القشده السائله يمكن لكم تعوضوها بهالف هالف، حتى هي كتجي بها بنينه بزاف. وكاضافه اخرى بالنسبه للدجاج، فداك الصدر ديال الدجاج اللي طيبنا، فيمكن لكم في هذه المرحله هذه تقطعوا طريفات صغار وتزيدوه لهاد لاصوص مع الطاغلياتيل وتخلطوا كل شيء، او كما درت انا خليته يعني حتى الاخير، ومن بعد يعني بعد ما قطعته طريفات شويه طوال وزينت به الطبق ديالي. وهنا في الاخر راني درت شويه ديال الملح والبزار يعني حسب الذوق. وهنايا كاضافه انا زدت هنايا البارميزان تشيز، كتعجبني بهاد الطاغلياتيل بزاف بهذا النوع ديال التشيز. الا ما بغيتوش يمكن لكم ما ديروش. فكان هذا هو الطبق اللي وجدنا اليوم. كما كتشوفوا طبق سهل بزاف دغيا كيوجد، يمكن لكم ديروا العشاء ولا كذلك حتى الغداء، علاش لا. فانا هنايا خديت الطرف ديال الدجاج كما كتشوفوا، انا قطعتهم شويه طوال، حجم شويه كبير، وزينت بشويه ديال الربيع. فكنتمنى ان الطبق ديال اليوم يكون عجبكم وتجربوه وتردوا عليا الخبر، وان شاء الله راه غادي نتقاسم معكم وصفات اخرى اللي كنديروا بهاد المعجنات. فإلا عجبكم الفيديو كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه، فضلا من مرجو الاشتراك بالضغط على الجرس، وما تنسوش ثامز اب. وكالعاده نتلاقاو ان شاء الله فيديو قادم. خليتكم على خير والسلام عليكم.